جارات البتراء المنسية. قرية أذرح. شهدت قرية أذرح تاريخاً طويلاً من الاستيطان البشري، فقد عثر فريق من الآثاريين من جامعة الحسين بن طلال وجامعة ليدن الهولندية على عدد من الأدوات الحجرية والشفرات الصوانية التي تعود إلى العصور الحجرية. في النصف الأول من الألف الأولى قبل الميلاد كانت قرية أذرح جزءاً من مملكة آدوم في جنوب الأردن، حيث عثر على كسر من الفخار الآدومي على التلال القريبة من أذرح. لقد كانت قرية أذرح مركز استيطان بشري مميز في الفترة النبطية، نظراً لموقعها الاستراتيجي على الطرق التجارية وقربها من البتراء ووفرة المياه فيها. وقد ذكر الجغرافي الروماني بطليموس أن أذرح كانت مستوطنة نبطية في القرن الأول الميلادي، ولكن الاستيطان المكثف والمستمر في الموقع خصوصاً في الفترة الرومانية أدى إلى اختفاء آثار الفترة النبطية. في بدايات القرن الرابع الميلادي أصبحت قرية أذرح مقراً للفيلق الروماني السادس فيلق الأشداء، الذي أقام معسكراً كبيراً له فيها. وقد تواجد في محيط المعسكر مجتمع من المدنيين، وعندما هجر الجنود المعسكر قبل منتصف القرن الرابع الميلادي انتقل السكان المدنيون الذين كانوا يعيشون في محيط المعسكر إلى داخل أسواره. استمرت قرية أذرح في الازدهار في الفترة البيزنطية، وكان فيها مجتمع مسيحي بنى أفراده كنيسة خارج أسوار المعسكر، كما أعادوا استخدام أحد المباني ككنيسة داخل أسوار المعسكر. وبهذا كانت أذرح مركز استيطان بشري رئيسي في جنوب الأردن. وعندما جاء الإسلام قام أهل قرية أذرح بعقد صلح مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم في تبوك، ووافقوا على دفع الجزية للمسلمين. واستمرت أذرح في الازدهار خلال القرون السابع والثامن والتاسع بعد الميلاد، ويمكن ملاحظة آثار تلك الفترة داخل أسوار المعسكر الروماني في القرنين الثالث عشر والرابع عشر، وهي الفترة المعروفة بالعصور الوسطى، الفترتين الأيوبية والمملوكية. كانت قرية أذرح مركزاً حضارياً مهماً، كما تشير الأدلة الأثرية. في الفترة العثمانية بدأت في عام 1516 ميلادية، بقي الموقع مستوطناً، وبنيت فيه قلعة على الجدار الشمالي للمعسكر الروماني. وفي النصف الأول من القرن العشرين بدأت نواة قرية تراثية بالنشوء في منطقة أذرح على طول الجدار الشرقي للمعسكر الروماني، ومن أبرز مبانيها بيت الشيخ حمد بن جازي شيخ مشايخ قبيلة الحويطات آنذاك. وخلال تاريخ أذرح الطويل لعبت الزراعة دوراً اقتصادياً رئيسياً في حياة سكانها بسبب وفرة الماء المتدفق من عين أذرح التاريخية وخصوبة التربة في واديها.